وهذا أكيد هو واحد الدور اللي منوط بالأساس على أكتاف المرأة اللي هي ربة البيت، اللي هي الأم، اللي هي الحاضنة، اللي هي طبعا المربية، واللي كتكون دائما باغا تجتهد وتكد وتسهر على أنه كل من معها في البيت يكون بصحة جيدة وكياكل مزيان. فإلا عندك لاله اليوم شي سؤال مرحبا بك، حصتنا مفتوحة، ولكن غادي نغتنموا هذه الفرصة ونعاودوا نرجعوا لموضوع مفيد بزاف، موضوع آني اللي تطرقنا له هذه أسابيع قليلة. غادي نهضروا على داء السكري، وكنا توصلنا في الحصة ديالنا بأسئلة كثيرة بزاف. دابا رمضان قضينا منه الجزء والنصف الأول، وباقي إن شاء الله النصف الثاني. الله يقبل منا صالح الأعمال والعبادات، الله يوفق ويقدر الجميع على صيامه وقيامه وقعوده إن شاء الله. ولكن كنعرفوا أنه الإنسان المريض بداء السكري كيكون عنده واحد النمط ديال التغذية اللي هو خاص، اللي هو متميز، واللي هو مختلف على باقي أفراد الأسرة. فهذه أسبوعين اللي دازت، كيفاش داز لكم صيامكم؟ كيفاش داز لكم رمضان لحد الآن؟ واش عندكم أسئلة؟ واش ظهرت عندكم بعض الاختلالات ديال الإفراز ديال الهرمونة ديال طبعا المسؤولة على توازن الأنسولين في الدم؟ فاحنا هادشي كله غنهضروا عليه، وغادي نعاودوا نذكروا بعض القواعد المهمة اللي خص الإنسان يحرص عليها باش إن شاء الله يكمل ما تبقى من رمضان بصحة وعلى خير، ولأنه سلامتكم عندنا هدف وعندنا أساسية. فصباح النور دكتورة سناء العناني، أهلا بك مرة أخرى. صباح النور سناء، صباح النور مستمعين الكرام، وإن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وعلى خير، وتكونوا متغلبين على الصيام بإذن الله إن شاء الله يا ربي إن شاء الله. إحنا طبعا الموضوع سبقنا تكلمنا عليه، ولكن اليوم عندنا نصائح وعندنا أفكار ديال وصفات بديلة. مثلا الإنسان اللي مريض بداء السكري كيفاش ممكن ياكل حتى هو شي امور ما غيحرم شيء منها نفسه، وخاصه وهو صايم، ولكن كيفاش يحضرها بطريقه نقولوا الاقل ضررا او الاقل سعرات حراريه. فهذه ايضا وصفات واقتراحات اللي اليوم غادي تعطيها لنا دكتوره سناء العناني، مشكوره. بغيت نذكر بانكم كتابعونا عبر الصفحه الرسميه ديالنا الفيسبوك سناء الزعيم اصوات. تحيه حب ووفاء لكم فين ما كنتم معنا، وكذلك اتصلوا بنا الآن واستشروا طرحوا أي سؤال كيشغل بالكم حول التغذية إلى الدكتورة سناء عبر رقم الاستوديو المباشر 05 22 77 24 24. دكتورة سناء، كنا تكلمنا على داء السكري، المرض الصامت. داء السكري اللي مثلا نقدر نأكد لك أنا غير في المحيط المقرب ديالي كثير من الناس اللي مثلا كانوا كيتبعوا، ولكن دابا ارتفعت الحدة ديال داء السكري عندهم في هذا الشهر الفضيل، او التغذيه ديالهم ولات خاصها تزير اكثر. الانسان ملي كيجلس على المائده الافطار ماشي سهله. يعني اول حاجه غنقولوا انه احنا بقلوبنا مع الناس اللي مرض بالسكري. ماشي سهله الانسان يكون صايم ومنين يجي يفطر ريجيم، او ما يقدرش ياكل كل شيء، او داكشي اللي شهوته فيه ما يقدرش يقرب له. فبدايه شنو الكلمه اللي غتوجه الناس اللي مرض بالسكري او الناس اللي كيقابلوا هاد المرضى؟ غنقول لهم الله يقويهم على ضبط النفس. وتنظن بان شهر رمضان راه تدريب لضبط النفس، غير الله يكون في حسن العوان. راه باش الانسان يتحرم بحال هكا بواحد خاصه كيف قلتي راه صايم نهار كامل، ومنين غادي يفطر كتبان له شحال من حاجه ربما في المائده اللي هو ممنوع منها، ما يقدرش ياخذها، وعارف راسو الا خداها غادي يضطرب ليه مستوى ديال السكر، وربما ما غيبقاش يقدر حتى يكمل الصيام ديال الشهر ديالو. فاول نصيحه اللي غادي ننصح الناس اللي مرض بداء السكري هو ضبط الاوقات ديال القياس ديال لا غليسيمي كابيلير. داك السكر ملي كنقيسوه على طرف الاسبوع راه ما تتفطرش من خلال ديك النقيطه ديال الدم. النقطه ديال الدم ما كتفطرش. يمكن لكم ديروها خلال اليوم واخا نتوما صايمين 2 نوبات وانتوما صايمين على الاقل، ومره قبل من كل وجبه على الاقل. علاش في هذا التوقيت بالضبط؟ لانه خصنا نعرفوا واش ما كاينينش شي مضاعفات ديال الصيام اللي غادي يظهروا اثناء الصيام.
زعما اثناء خلال اليوم، حيت نقدر الانسان اللي مصاب بداء السكري معرض بزاف ديال الحالات، معرض يا اما لزيبوغليسيمي يعني كينخفض مستوى السكر في الدم. في هذه الحاله كيفاش كيكونوا الاعراض؟ كيقدر يكون تعرق، كيقدر يكون كيبدا الرعده كتشدهم بحال الرعده، كتقدر تشدهم بحال اللويه في المعده، كيحسوا بداك الاحساس ديال الجوع، كتبقى الدقات ديال القلب كيضربوا بزاف، كتكون خفقان ديال القلب، كتولي واحد التوتر، كيقدر يكون عندهم واحد فمهم كيبداو بحال دي بيكوتمون بحال كيتكو في الشوارب ديالهم، وكتكون واحد العياء، لان معلوم ان ملي كيطيح مستوى ديال السكر في الدم فالانسان تيعيا ما تيبقاش. اذا الا كانت عندكم هذه الاعراض كتصنتوا لينا وانتم عندكم داء السكري، في هذه الحاله هذه كتسمى ليبوغليسيمي. ضروري من الانسان خصو يفطر مباشره منين يتعرض لهاد النوبه هذه، باش الانسان يفرق صيامه في هذا او يوقف صيامه واخا يكون هادشي في الصباح او في وسط النهار. بسكر سريع، خص شي حاجه اللي حلوه اللي دغيا غتطلع له المستوى ديال السكر في الدم، ويتبعها من بعد بسكر بطيء اللي غادي تعطيه الطاقه بشويه بشويه، غتعطيه السكر بشويه بشويه، ولكن اول حاجه سكر سريع. الحاله الثانيه اللي ممكن يتعرض لها الانسان على العكس غادي يطلع ليه مستوى ديال السكر في الدم ليبرغليسيمي، وهنا غنحسوا ايضا بعياء، نقدروا نحسوا بعطش ولا تبول، الانسان كيبقى يمشي بالتكرار التبول، كيولي شويه النظر ديالو كيولي مضبب، كتولي الشوفه ديالو فلو، كتولي مضبه. كيقدر حتى الريحه ديال الفم ديالو كتولي بحال فيها ريحه الفواكه، كتكون بارفومي مسمى بحال حلوه، بحال فيها ريحه الحلاوه. هاد الاعراض هادو كيبينوا بانه ارتفع مستوى ديال السكر في الدم. في هذه الحاله دكتوره سناء العناني، شنو خاص الانسان المريض بداء السكري يعمل؟ واش حتى هنا خصو يوقف صيامه؟ تنظن بانه يعبر السكر بعدا على حساب المستوى ديال السكر فين وصل. الا كان شي مستوى اللي هو مرتفع بزاف، معلوم خصو ياخذ الدواء باش غادي يهبط المستوى ديال السكر. الا كان شي حاجه طفيفه يقدر ديك الساعات غير يتمشى يخلف، يحاول يحرق السكر، وهذه هي الطريقه الوحيده اللي عنده باش يحرقها اذا كان هو صايم. في هذه الحاله ديال الانسان طلع له المستوى ديال السكر، ما كايناش شي حاجه تتشرب اللي كتخفض او كتنزل هذا المستوى ديال السكر؟ الدواء ديالو اللي كياخذ من غير الدواء ما كايناش، يعني في الاغذيه من جانب التغذيه. ربما كاينين شي اعشاب اللي حتى هما تيهبطوا المستوى ديال السكر في الدم. تنفضل الدكتور عماد يتكلم لنا عليهم. من بينهم كاينه السلميه، وتنصح الناس اللي مرض بداء السكري باش يستعملوا السلميه في الصلصات ديالهم، يستعملوها مثلا بحال يخويو عليها غير الماء طايب ويشربوها بحال غادي يشربوا اتاي، فهي غادي تهبط لهم مستوى ديال السكر في الدم. ملي كنهضروا على المستويات ديال الانسولين، يعني انا كنسمعك اول سؤال كتسولي هو واش عبرتي السكر؟ الانسان اللي عنده داء السكري نعاودوا نذكروا شنو هي اهم الانواع ديال السكري، مرض السكري في المغرب، ومني كنهضروا على المستويات شنو هي المستويات اللي صحيه وشنو هما الارقام اللي كيكون فيهم هناك اضطراب او عدم توازن. منين تنتكلموا على داء السكري كاين نوعين، كاين تيب 1 وتيب 2. كاين النوع الاول والنوع الثاني. النوع الاول غالبا ما تيكون عند الاطفال ولا عند المراهقين، هذا نوع اللي كيكون عنده ما كينتجش الانسولين، كيكون عنده مشكل في على مستوى البنكرياس، ما تينتجش الانسولين، وكيكون الدواء ديالهم هو الانسولين. كيدقوا دوك ليفرا ديال الشوكات ديال الانسولين. التيب 2 او النوع الثاني هو اللي كيكون عند الشخص البالغ، كيتبلور حتى كيكبر الانسان، يا اما كيكون العامل الوراثي هو اللي حاضر، يا اما كيكون ان ستريس، ارق اللي كيعيشوا وضغوطات نفسيه اللي كيعيشهم الانسان بلا ما تيكون الجانب الوراثي كيقدر يترتب عليه السكر، او ملي تيكون الجانب الوراثي كيزرب داك المرحله ديال مرض السكري، او بعد النوبات تيكون ناتج عن سوء تغذيه، افراط في الاكل، افراط في السكريات، وسمنه تقدر يترتب عليها مرض السكري. دونك هادو هما الحالات. او بعد النوبات كيكون ايضا ناتج على بعض الادويه اللي كتكون كتخاد في امراض مزمنه بحال
ماده الكورتيزون اللي كتقدر كينتج عليها ايضا مرض السكري على زعما في الانسان اللي يعني ما عندوش شي داء السكري. شنو هي بعض العلامات اللي خاص يرد لها الانسان البال، اللي كتقدر تكون علامات انه ربما راه بدا واحد السكري او داء السكري بدا؟ داء السكري ما كيجيش ويبدا، كيقدر تولي عندنا في الاول اون ريزيستانس على الانسولين، كيكون عندنا واحد المقاومه للانسولين هي الاولى، يعني كيكون بحال الذات ما كتبقاش تعرف على الانسولين، لان خصنا نفهموا شنو هو الدور ديال الانسولين. هرمونه اللي هي بمثابه ساروت كتحل الخليه باش كتدخل هذاك السكر اللي متواجد في الدم باش كتزودها بالطاقه. منين كنبالغوا في الماكله ديال السكر وفي الحلاوه وفي هذا شنو تيوقع؟ داك الانسولين بحال داك الساروت كيتفارى، ما تيبقاش كيعرف داك الانسولين. دونك الانسولين كتكون كاينه ولكن ما كتدخلناش السكر، ما كتاديش المهمه ديالها في الجسم. الخليه كتعطي الاشاره بانها ما جاتهاش الطاقه، دونك غادي تعلم البنكرياس باش البنكرياس كيزيد ينتج الانسولين، كتوقع لينا اون هيبر انسولينيمي، كيطلع لنا مستوى ديال الانسولين في الدم، راه الانسولين كاينه وكتزيد تنتج بدون فائده، ما كتقضيش المهمه ديالها. دونك هنا الاعراض اللي كيكونوا هي انه كيكون العياء، كيقدر يكون الجوع، كيجي ملي كيجي داك الجوع كيحرق، كتولي ديك الشوفه مضطربه، تيولي الرعده. الوغ بالنسبه للانسان العادي اللي ما عندوش هاد المشاكل ما غادي يجيه الجوع عادي، غيجي. كاين ايضا واحد النوع ديال الاعراض، كنهضروا على الحكه الجلديه مثلا، كنهضروا على بعض المرات الانسان كطيب له الجلده، بعد النوبات كيوقعوا تعفنات ولا بحال هاد الحكه اللي تكلمتي، وبعد النوبات كتكون هي السبب باش كنعرفوا داء السكري. كتجي غير الحكه في الذات، كيمشي عند الطبيب كيدير واحد ان بيلون، كيدير واحد التحاليل، كيلقى بان كيتفاجئ بان راه مرض السكري بدا. كيقدر تجي مثلا بحال المجلود، راه كنعرفوها الحبوبه اللي كتكون كبيره كتجي باستمرار. بعد النوبات ايضا كيتولي بحال داك الفطريات اللي كيكونوا ما بين الصبعان ديال الرجلين، وكيقدروا هما اللي يبينوا بانه راه بالفعل كاين داء السكري، لان ملي كيطلع السكر بحال كيهيئ المناخ الميكروبات والفطريات باش يهجموا شويه على الذات، وهذا كيقدر يكون بحال اشاره باش كنوضوا نديروا تحاليل، وديك الساعات كنكتشفوا الداء. فاحنا اليوم طبعا غادي نجاوبوا على كل اسئلتكم، وغادي نستقبلوا مكالماتكم. واش في رمضان يقدر الانسان بالتغذيه ديالو او بطريقه الاكل ديالو يسرع ظهور الداء السكري عنده؟ بالفعل، لانه ملي كنشوفوا المائده ديالنا كيقدر يكون عصير فواكه ولو بدون سكر، كنبه ليه عصير الفواكه بدون سكر كيقدر يطلع مستوى ديال السكر في الدم اكيد، لانه حلاوه الفركتوز راه حلاوه سكر اللي بالدور ديالو غادي يطلع السكر. ملي كناخذوا المقليات فهي ايضا عامل من العوامل ديال السكر اللي غادي تقدر دير لنا اضطراب في مستوى لا غليسيمي، يعني السكر نعم. في الدم. ايضا المعسلات، كنعرفوا بان رمضان تبارك الله الوصفات عديده ولا تحصى، شحال هذه كانت غير الشباكيه، ما دابا كاين الانواع والاشكال. الانسان الله يكون حسن الاعوان كتكون لا طونطاسيون، يعني كيكون الاغراءات بالنسبه للناس اللي مرض بداء السكري او الناس اللي عندهم واحد الشخص مريض بداء السكري، يحاولوا يضبطوا هاد المعسلات في المائده ديال الافطار تضامنا مع داك السيد ولا ديك السيده اللي مريضه بداء السكري. شحال من سيده كتقول لي مثلا راجلي مريض ولكن عندي الدراري كيصوموا، ما كنقدرش عاوتاني حتى هما نحرمهم، كيخصني ضروري نحط لهم في الفطور شي حاجه اللي غتلد عليهم، ولكن راجلي كيبقى فيا ما كتعرفش شحال من سيده، يعني هادو شهادات اللي تلقيت بهم، ما كتعرفش المراه كيفاش دير توازن في الطبله ديالها. اذا في الطبله مثلا واحد الحيله انه منين غادي نحط غنزوق ديك الطبيله ديالي، منين نحط المعسلات غنحط واحد الصحن اللي هو صغير، حجم صغير جدا، اللي الوحدات غيكونوا محسوبين، ونحاول نقص الوحدات ديال هذاك السيد ولا السيده اللي مريضه بداء السكري. او ومنين نكون كنصوبهم كنشكلهم كندير حجم
باصغر حجم ممكن. هذه حتى هي من الحيل باش ما نضرش نعم. الشخص اللي معايا. فاطمه من فاس، اهلا بك على راديو اصوات. معنا ايضا زهره من بني ملال. السلام عليكم فاطمه. السلام عليكم لاله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بك على راديو اصوات، الله يبارك فيك. شكرا على هذا البرنامج والبرامج اللي كديروا لنا، شكرا بزاف، انا متبعه معاكم بزاف. مرحبا فاطمه، تفضل. شنو سؤالك الدكتوره سناء؟ الله يجازيك بخير. انا مريضه بالسكر، ياك كنضرب مريضه بالسكر انا. هي سمعناك. في السكر وكنصوم. هي كنصوم، عندي الانسولين مع العشيه مع 8. ديري معايا الانسولين مع 8. هي ومتبعه شحال كديري ديال الوحدات؟ كندير 10. السريع ولا البطيء؟ عندي الفانيد. واش السريع ولا البطيء الانسولين؟ وقيلا ما نعرفش، ما نكذبش عليك، ما تنعرفش انا هاد القضيه ديال. المهم كنضرب ديك الشوكه المخروضه ديال البيضه، كنضربها مع 8 العشيه، وعندي الفانيد الرقيق والفانيد الغليظ. ودابا انا كنضرب الشوكه مع المغرب، واخا كنصوم ومع المغرب كنضرب الشوكه. امتى شفتي الطبيب ديالك فاطمه اخر نوبه؟ ما نكذبش عليك، من شحال هادي ما شفتو، ما مشيتلوش. يا كنتي كتسمعي البرامج ديالنا. حنا درنا واحد الحصه تحسيسيه للناس اللي مرض بداء السكري قبل من شهر رمضان، واكدت عليهم، اكدنا انا وسناء باش يمشيو لعند الطبيب ديالهم باش غادي يشوفوا الخزان فين واصل ويشوفوا واش بالفعل يقدروا يصوموا ولا لا. انا الخزان عندي 11. امتى درتي الخزان؟ كان عندي فيه 14 لان كنت غندير العمليه على عيني ودرتها عاد. امتى درتي الخزانه فاطمه؟ هادي شي 4 شهور هكاك. ومني كيكون الخزان فيه 11 راه لا يعقل ب 11 في الخزان تصومي يا فاطمه. كون مشيتي عند الطبيب ديالك ديال اللي متبعك على داء السكري غادي يقول لك نفس الهضره، لان ملي كتصومي كتزيدي تضاربي المستوى ديال السكر ديالك. اذا دابا شنو خاص فاطمه دير؟ انا نظري هادي 4 شهور باش درتي الخزان. نورمالمون الخزان كيدار على كل 3 شهور، دونك كتعاودي الخزان، ومنين التحليله بيديك في يديك غادي تمشي عند الطبيب ديالك المعالج ضروري ومؤكد باش يقاد لك بعدا الدواء، يعاود يقادو، لان ربما خص واحد التعديلات على التريتمون ديالك. وديك الساعات الى لقاه في هاد الحدود ديال 11 وهذا، ما تنظنش بانه غادي يسمح لك بانك تصومي. واخا وكي كتحسي بنهارك فاطمه؟ كي كيدوز نهارك؟ كنخرج، ما تنتعبش، ما كنضربش التماره بزاف، اللي قديت عليها كنديرها ولا ما قديتش ما كنديرهاش. كناكل 3 تمرات في الفطور، بعض المرات غير وحده، ما كناكلش السكريات بزاف. انا ما كنحطهمش كاع في الطبله، راجلي اللي كيبغيهم كيحطهم من راسو ياكلهم ويهزهم في البلاصه. زعما متبعه. كناكل خضيره، كناكل زلافه الحريره 2 صراحه ما كنكذبش. 2 زلافه الحريره بعض المرات كنشرب. كناكل شي حاجه هكا من الاملاح، شي حاجه معمره، شي ملويه. كتقليهم ولا في الفران؟ لا في الفران، ما كنقليش. واخا حيت انا اصلا منع عليا القلي. معلوم، مزيان اللي تعرفي هذا الشيء، ولكن راه خصك شويه ديال الحركه مع هذا الشيء يا فاطمه باش تحاولي تحرقي مازال السكر. على قريبيه المغرب الا قديتي تمشي، او ورا المغرب الا قديتي انت تسالي شغالك. واخا دابا الانسان مع الحجره ما عنده فين يمشي، كتبقى واحد نص ساعه الانسان يقدر واخا يدور حدا الدار من 7:30 ل 8. وشويه صعيبه في الحقيقه. ايوا شوف دابا هذا الشيء راه فيه صحه الانسان. تنظن بان هي ربة بيت، باش غنقول لها نورمالمون زعما الانجح شنو هو، هي ان الانجح هي ان دير الرياضه قبل من الفطور. هي سيده بيت، كيفاش غادي تقولي لها خرجي قبل من الفطور؟ نعم. الا خرجت بالنهار صعيب عليها تقدر دير دي زيبوغليسيمي تحت مستوى السكر. دونك الحل الوحيد اللي بقى عندها هي انها تمشى ما بين ديك 7:30 8. احنا غادي نرجعوا نتكلموا على اش من نوع ديال الحركه في شهر رمضان وفضوله في الحجر الصحي. اهلا بك زهره من بني ملال. السلام عليكم اختي. عليكم السلام ورحمه الله. اول سلام مبروك عليكم. شكرا، علينا وعليك. عافاك اختي، بغيت نهضر مع الدكتوره. مرحبا زهره، تفضلي. اختي عندي القبط وما تنخرجش بزاف وباش نخرج حاجه كتخرج هذاك الشيء ابيض مع الخروج ديالي، داك الشيء قاطع بحال الشحفه. وعلما عندي المعده تضرني
درت الفيبروسكوبي من بعدا، وهذا لقيت عندي الدور تما صافي داك الدور تيجي من على برا، ومهم شويه ولكن مؤخرا رجع لي غير الحرق في صدري والقبض اللي كنعاني منه بزاف. واخا، وشنو الماكله اللي كتاكليها زهره؟ تناكل الخبز بالخميره البلديه، الحيره باش ندير فيها داكشي ديال المعلبات وداكشي، ما تناكلش الحماص، تناكل الحوت، تناكل لا اللحم في الفران ديال الدجاج، اللحم الحمر تيضرني ما تناكلوش. والحوت تاخديه مقلي؟ نعم. الحوت كتاخديه مقلي؟ لا تنديرو في الفران، ما تناخذ حتى حاجه مقليه. مزيان. تناكل كلشي طبيعي، حتى حاجه ما تناخذها مقليه ولا شي حاجه، تناخذ زيت البلديه تنفطر بها وبيضه مسلوقه ولا نص بيضه، هذا الشيء صافي. وفي السحور تناكل خبيز وزويته بلديه. صافي هذه هي ماكلتك. واخا. شنو النصيحه ديالك؟ وكتشربي الماء زهره؟ ما ناسياش الماء؟ كنشرب الماء، ماشي بزاف ثاني، ولكن كنشرب مع الفطور ومع العشاء بحال هكا السحور. شحال تقريبا 3 الكيسان اللي غتكوني كتشربي؟ بحال هكا تقريبا 3 4 وصافي. وداك البيوضه اللي تخرج لي حاجه مع الخروج هي اللي مقلقاني بزاف. راه خصك 6 حتى 8 ديال الكيسان ديال الماء زهره باش ما يبقاش عندك هذا المشكل ديال القبض. وخصنا نشوفوا بحال دابا تاخدي يا اما كيوي في الفواكه، يا اما تاخدي الشريحه، يا اما تاخدي البرقوق اليابس، يا اما تاخديه هكاك ولا تاخديه عصير. فهمتي تفرقي به الصيام. واخا شكرا. لا شكر على واجب زهره. غادي ناخذوا الان وئام من تفلت. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا على راديو اصوات. مبروك عواشركم. الله يبارك فيك. تحيه للناس ديال تفلت. اخبار وئام؟ لاباس عليها؟ لاباس بخير الحمد لله بارك الله فيك. تفضلي شنو سؤالك؟ عندي جوج الاسئله. واحد كيخص ماما عندها في الخزان 6. بغيت غنشوف واش في هذه الليله وصلت لها 6 واش السكر ديالها تقاد، يعني ممكن تحيد الكينه ديالها بالنسبه غير ريجيم. واخا تجاوبك الدكتوره. نمشيو سؤال بسؤال. هيا معك دكتوره العناني. بالنسبه لي خزان 6 تبارك الله عليها ماما. قول لها الدكتوره سناء العناني كتهنيك وكتحييك بزاف، لان باش تضبط المستوى ديالها ديال السكر. برافو عليها، يعني انها دايره مجهود، دايره حميه، كرات بالها في داكشي اللي كتاكل باش يكون الخزان في 6 مزيان، يعني انها راها ضابطه الامور ديالها. يعني ممكن تستغنى الكينه ما تحتاجش ديرها حاليا. ما عرفش هي دابا شحال كتاخذ ديال الكينه وشحال كان عندها الخزان قبل، واش كاين تطور في الخزان. هادشي الطبيب المعالج ديالها هو اللي غادي يقدر يقرر واش تحيد الكينه ولا لا. الا كان هناك تطور، يعني بقات كتحسن في الخزان ديالها، راه غيبقى ينقص ليها في الدواء حتى يقدر يحيدو كاع بصفه نهائيه. الا كان بهاد الدواء يلاه كتقاد ليها الخزان فتبقى تاخذه. فهمتي الفكره كيفاش؟ نعم صافي بارك الله فيك. والسؤال الثاني هو كيخصني انا، عندي السكر نقص في الدم، يعني من حال ما كاين ما كليت ولا هذا كيبقى يضرني راسي. واش هذا علامه على ان غادي ممكن تنصب السكر مستقبلا؟ لي تريغليسيريد عمرك عبرتيهم؟ لا ما عمري ما عبرتهم. لا. وخصك ديري تحاليل تشوفي لي تريغليسيريد، تشوفي السكر قبل الفطور، وتشوفي الخزان، وتشوفي السكر ساعتين من بعد الماكله، باش عاد تقدري تقولي واش كاين داء سكري او انت مهدده بداء سكري مستقبلا. شكرا. لا شكرا على واجب امي. شكرا الله يعاونك. بوسي لنا وئام. بارك الله فيك. شكرا. معنا هدى من مراكش. اهلا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا. اختي سناء لاباس عليك؟ الحمد لله. تحيه للناس د مراكش هذا الصباح. كنسلموا عليكم من اصوات. الله يبارك فيك. واش مبروكه. الله يبارك فيك. تفضلي هدى. انا السؤال ديالي واخا ما مرتبطش بالموضوع الا سمحتوا. اييه. انا كناخذ داك حبوب منع الحمل، ولكن كنخاف انه تاثر عليهم شي ماكولات معينه ولا شي عشاء معين. الا كان عند الدكتوره شي فكره تفيدنا بها ان شاء الله. لا صباح الخير هدى. واش مبروكه.
الله يبارك فيك. بالنسبه لابيلول ما كاينش شي اطعمه اللي كتقدر تاثر عليهم، ماشي بحال مثلا اللولب ولا العمليه الصغيره اللي كيف كيقولوا، هذيك كيقدروا ياثروا عليها بعض الادويه لي زانتي انفلاماتوار كيقدروا ياثروا وكيبطلوا المفعول ديالها. بالنسبه لابيلول ما كاينش شي ماكله اللي كتبطل المفعول ديالها، حتى الا سمحتي حتى شي اعشاب معينه حتى هي الا شربتيهم بحال مثلا هادو اللي كناخذوهم بحال في عسر الهضم ولا بحال النافع ولا ما تاثرش على الحبوب. بالنسبه ليا النافع ما غاديش ياثر على الحبوب، وكنتمنى بان الدكتور عماد يعزز لينا هاد الاجابه ويشوف هو من الناحيه ديالو يقدر يجاوبك ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا لله هدى. مرحبا لله هدى. الله يعاونك، تحيه كبيره ليك. غادي ناخذوا الان لبنى من فاس. اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. دكتوره الله يخليك. انا دكتوره عندي الوالده عندها كدير الانسولين 4 شهور، هذه مده طويله دابا عندها 70 سنه، واللي كلاتها دابا كضرها ما بقاتش عارفه شنو تاكل. لا كان ممكن غير بقات تعرف غير الوجبات اللي تاكلهم وما كتصومش. دابا عندها مشكل اللي كلاتو كترد كترد بغات غير غير تاكل. وعمرك ديتيها عند الطبيب ديال الجهاز الهضمي؟ كتمشي كيكتبوا لها الدواء كتشربو كيزيد كيأثر عليها مع هي مرة كبيره. وملي كتاخذ الدواء كيتفاجئ عليها ولا لا؟ كاين تحسن؟ شويه وصافي. هي الماكله حارت ما بقاتش عارفه شنو غتاكل، اللي كلاتها كتردها. عندها حتى المشكل ديال المعده، غيكون عندها مشكل ديال الحموضه ولا بد خصها تضبط المستوى ديال الحموضه. ربما يا اما كاين ان غفلو، كاين واحد بحال كترجع الماكله وكتزيد كتحرقها، يا اما غيكون عندها عمرها بعدا دار داك التيو ديال المعده دارتو ياك. وشنو قالوا لك؟ المعده عندها طيبه؟ طيبه شويه وخصها ضروري تتعالج. وكيف تكلمنا سابقا على ديك الجرثومه الحلزونيه، نشوفوا واش ما كايناش باش تداوى، لان الا بقات الجرثومه الحلزونيه واخا كتداوي لا غاستريت راه هي كتبقى فعاله وكتبقى كطيب في المعده. دونك خصها ولا بد دوك لي زانتيبيوتيك ديالها اذا كانت حاضره. دونك ترجعي عند الطبيب وتفسري ليه بان راه خدات مرارا الدوايات ولكن كتحبسهم كيعاود يرجع المشكل، ونبهيه واش ما يقدرش يكون هاد الجرثومه الحلزونيه هي اللي عندها سبب، هو ديك ساعتها يعطيك تحليله باش يقلب عليها. ولا كان ممكن غير شنو الماكله اللي تاكل اللي توافقها في حاجه بالنسبه لها هي راه الا كان عندها على حسب شنو هو المشكل. الا كان عندها المشكل ديال لا غاستريت يعني المعده طايبه، ديك الساعات خصها تهرب من اي حاجه اللي غتطلع مستوى الحموضه في المعده. وجوج الحاجات اللي كنركز عليهم هو السكر، لان السكر كيطلع مستوى ديال الحموضه في المعده. حتى اذا كانت ما ضابطاش مستوى ديال السكر ديالها في الدم حتى هو غادي يقدر يكون عنده نفس التاثير وغيطلع مستوى الحموضه في المعده. ثاني حاجه في الليدام، ملي تنقول الليدام راه كنشمل بزاف المسائل، كنشمل اللحوم الغنيه، يعني غادي نفضلوا الاسماك، غنفضلوا صدر الدجاج، ما غناخذوا الدجاج بلا الجلده ديالو، ما غاديش ناخذوا الفخذ ولا الركبه، غناخذوا اللحم الاحمر قليل ومره حتى 2 مرات في الاسبوع والبلاصه اللي اقل دهنيه ممكنه. غادي ناخذوا الاجبان ولا مشتقات الحليب المخففه من الدهون او خاليه من الدهون عليهم، كتاكلهم بزاف ما بقاش كتقد عليهم حيت ميدومين، حيت داك الليدام هو اللي كيطلع الحموضه وغادي يدير لها داك، غادي يزيد يحك لها المعده. فهمتي؟ تحاول تاخذ مثلا البنان، تاخذ الفواكه تكون طيبها، يا دي كومبوت يا اما ديال التفاح ولا ديال البوعويد يكونوا طيبين، حسن ليها غادي تستقبلهم بواحد الشكل اللي احسن. شكرا. لا شكرا على واجب لبنى. شكرا. ما يكون بس عندك تهلا في راسك وتهلا في الميمه، الله يخليها لك. غادي ناخذوا كريمه من المحمديه، معنا ايضا ناديه من فاس. كريمه السلام عليكم. عليكم السلام حبيبه ديالي، لاباس عليكم؟ مرحبا بك، معنا في حديث ومغزل دائما مباشره على راديو اصوات. رمضان كريم، صحه والسلامه لكم الدكتوره. الله يسلمك ربي يخليك. انتم بخير؟ الحمد لله الحمد لله. لا كريمه شنو سؤالك؟ مرحبا. السؤال ديالي عرفت انا جسمي ديالي زعما صافي لونطون. اييه
دابا كندير لها الفلوس 2 مرات في النهار. نعم. الصباح وفي الليل. اييه. وعطاك دابا كضرني المعده بزاف. والخزان عندي 7.20. نعم. كتصومي يا كريمه ولا ما كتصوميش؟ لا ما كنصومش. هذا وداش واحد النوبه صمت وجاتني لاكريز قبل المغرب، صرت ما فطرت لا انا ولا وليداتي، ما كنتش كنصوم. ايوا ما كنصومش ما نقدرش. معلوم الانسان راه باصر على نفسه ملي كيكون مريض، راه كاينه رخصه ديال الصيام، على العكس مزيان. الله يسمح لنا ويغفر لنا، ما كرهناش ولكن الانسان ما كرهش، هادشي اللي كاين، هادشي دونك دابا كتضرك المعده، هي اللي كتضرك. واخا يمكن لك تقولي لي التغذيه ديالك كيفاش دايره؟ يعني كاع الحاجه اللي فيها مطيشه ما كنقيسهاش. الليمون ما كنقيسوش، والحاجه اللي فيها لبن ما كنقيسهاش، وهاد الايامات عرفتي حتى كذلك الشكوشه اللي كتخرج لهم فما كتحطني بزاف، كناخذ واحد الدواء داك ديال المعده، ما نقدرش نقول. ما تقوليش الاسم. كتاخدي شي دواء ديال المعده اللي كيهمد داك الحموضه. هادشي اللي كاين. واش 7.20 مزيانه في الخزان؟ بالنسبه للاج ديالي عندي 70 مزيان، زعما يمكن لك تهبطيها ل 6.5 يكون احسن. دونك ديري واحد شويه د المجهود كثر، حاولي تحرقي هاد السكر كثر باش تهبطي الخزان ديالك ل 6، ما بين 6 و 6.5. وعافاك بغيت نسولك، واش الانسولين كتغلظ ولا ما كناكلش بزاف وكنغلظ؟ الانسولين تقدر تغلظ الا جوعاتك، ولا الا كليتي السكر كتجي كتشدو كتحولو الى دهون. اما الا ما كنتيش كتاكلي بزاف راه ما غاديش تغلظك. مع دابا ما كنخرجش، ما كنتحرك، ما والو. ربما قله الحركه اللي هي السبب في انه تزاديتي في الوزن. زدت الوزن بزاف. وردي البال، قله الحركه راه ما مزياناش ليك، لان بالنسبه حتى المفاصل، عندك 70 سنه، المفاصل ديالك راه خصك تخدميهم باش ما تفقديهمش. ضروري ما تخدميهم. يعني مثلا الا عندك الدروج طلعي ونزلي فيهم، الا عندك مثلا شي بلاصه اللي تقدري تمشي فيها او تقضي شي شغيل دغيا غير تمشي، ما تكرهيش، تلبسي شي صباط اللي يكون مريح في المشي وتمشي، حاولي تمشي الله يخليك، منها تضبطي مستوى السكر ديالك، ومنها المفاصل ديالك كلهم خصهم يتحركوا. 7.20 ما خايباش بزاف، ولكني انا ما نكرهكش تزيدي تنزليها مازال شويه ان شاء الله. شكرا دكتوره. لا شكرا على واجب. تحيه لك لا كريمه، وتحيه للناس المحمديه كيتابعوا راديو اصوات على الموجه 104.3. دائما كتشاهدونا عبر اللايف والصفحه الرسميه ديالي الفيسبوك سناء زايم اصوات. تحيات حب ووفاء لكم، وغادي نجاوبوا ايضا على مجموعه من اسئلتكم. وعلى الخط ايضا عندكم فرصه الاستشاره معنا مباشره 0522 77 24 24. ناديه من فاس، اهلا بك معنا في حديث مغزل. السلام عليكم اختي. عليكم السلام ورحمه الله. كيفكم؟ كلشي مزيان الحمد لله. تفضل، شنو سؤالك؟ اختي بغيت السؤال ديال انا اختي اللي بزاف في هذا رمضان بزاف وكلشي كتقدر لي، ما عرفتش شنو هو السبب. اييه نعم، ما سمعتش السؤال من الاول. عندها الحرق في الكرش بزاف وحرقت في الكرش وصالي هكذا كتبقاو يغرغروا لي هكذا وما عرفتش زعما شنو هو السبب. واش الخروج الكبير ديالك مزيان ولا عندك عادي؟ لا عادي، غير اللي كاز عندي بزاف وكرشي هكذا كتقدر لي مصارني كيبقى كيغرغروا المصارن ديالك. كيغرغروا لي بزاف. وكيكون عندك حريق حتى في الظهر؟ لا حرق ما عندي لا في الظهر لا حتى شي حاجه. ما عندكش حتى في كرشك الحريق؟ وحرق في كرشي بالله حرق في كرشك ضروني بصارني. هذا كيكون بعد نوبات المصران، كيكون ايغيتابل، كيكون حساس. وهنا خص ولا بد تغيري شويه في النمط ديال الماكله ديالك. يعني خصك تاخدي مثلا الوقت ديال الاوقات ديال الماكله تفرقيهم، ماشي بحال دابا تاخدي كلشي غير في وجبه ديال الفطور. تفرقي فطور وعشاء وسحور، هذا احسن حاجه اللي تقدري ديري. تفاداي حتى الزرع القمح الكامل، لانه تيكون الالياف ديالو شويه صعيبه على المصران ملي كيكون في هذه الحاله. دونك عوضيه بالخرطال. الخرطال مزيان الحاله ديالك. وان شاء الله وتاخدي الالياف كثيره، زعما الخضر والفواكه مزيانه ليك باش غادي تقاد لك هذا المشكل. متفقين ناديه؟ نعم متفقين.
شكرا اخي. والاتاي مثلا والقهوه والشكلاط حاولي تفاديهم. حاولي تفادي حتى العطريه بزاف، عوضيها بالاعشاب المنسمه غيكون حسن. ومثلا السلطه ملي تكون خضراء حاولي تاخديها في اخر الوجبه، فهي غتساعدك على عمليه الهضم. وشربي الماء ونضغي مزيان. هادو هما النصائح اللي غنعطيك ناديه. احنا غادي نواصلوا معكم دائما جميع مباشره ما يكون باس عندك ناديه. دكتوره سناء العناني، باش نختموا طبعا حصتنا اليوم، شنو هي اهم النصائح؟ لانه احنا عزيز علينا نكونوا عمليين، وخصوصا انا في برنامج حديث ومغزل وبمعيه الخبراء الغزلان ديالنا دائما كنحاولوا نعطيكم واحد المعلومات اللي هي مفيده وعمليه، يعني ممكن الانسان يسمعها يطبقها في حياته في داره في على ارض الواقع. فالناس اللي مرض بداء السكري طبعا احنا كنعرفوا شنو اللي كيضر شنو اللي ما كيضرش. دابا في رمضان بالخصوص كيفاش مثلا الانسان يقدر ياكل الخبز، كيفاش ممكن الانسان يقدر ياكل شي طبق اللي بالكغاتا مثلا بحال الكغاتا فيه البيشاميل. يعني شنو هي البدائل، شنو هي طريقه طهي الاطعمه اللي حتى هي كتدير واحد الفرق كبير في المستوى النشويات او المستوى ديال السعرات الحراريه. بالنسبه للطبخ مثلا نحاولوا ندخلوا جبن طري في الوجبات ديالنا المخفف. مثلا غادي يعوض لنا لا كريم فريش، غادي يعوض لنا ليدام. نعم. الا كنا كنستعملوه نحاولوا نستعملوا الاعشاب المنسمه، فهي كترفع من مستوى الذوق، دونك غادي تلذذ لنا الحاجه بلا ما يكون فيها ليدام هو اللي غادي يلذذها. دائما كنصحوا بان القلي كنتفاداوه، لا ديال السمك ولا ديال المملحات كنطيبوه في الفران ولا في الناشف هو اللي غادي نطيبوه او غادي نبخروا. نحاولوا مثلا الا خدينا البطاطا نقدروا نستعملوها، ماشي حيت مرض بداء السكري ما غاديش ياخذوا البطاطا، ولكن الشرط باش ناخذوها هي ان المده ديال الطهي ديالها ما تفوتش 20 دقيقه، اننا نصاحبوها بخضره لونها خضر، يا لوبيا خضراء يا بروكولي يا قرعه يا القوق راه متواجد حاليا. نقدروا وايضا تكون حاضر معها البروتين باش كيهبط لها المؤشر السكر ديالها، دونك يا بيض يا دجاج يا حوت يا لحم. دونك هاد التركيبه الثلاثيه مزيانه بالنسبه للبطاطا. مثلا بغينا نديروا بيشاميل نحاولوا نديروها مخففه، فعاود ما غنديروا الدقيق الابيض غادي نديروا ربما نشا ديال الذره، فعاود ما غنديروا الحليب الكامل نديروا نصف دسم او خالي من الدسم. نعم. ما نستعملوش الزبده، واكيد راه غادي تصدق لينا البيشاميل مزيانه، ما غاديش نحسوا بالفرق مع البيشاميل الاخرى. غنلدوها بالملحه ومثلا السودانيه او الابزار وداك الكوزه نحكوها فيها شي شويه باش كتنسمها وكتطلع المذاق ديالها. حتى الا غادي نستعملوا جبن مثلا في المملحات ديالنا نحاولوا يا اما نديروا كميه بسيطه ديال الجبن باش غادي نديروها، نحاولوا ما ندخلوهاش في الوصفات تطيب الحاجه ونخرجوها لين غادي تطيب ونرشوا شي شويه ديال الجبن فيها وندخلوها على الطيب، او ناخذوا جبن اللي مخفف من الدهنيات. كاين اجبان اللي قاصحين فيهم 0% او اقل من 12%، فهما مزيانين نقدروا نستعملوهم. ايضا بالنسبه للصلصه البيشاميل نقدروا نديروا فيها بيضه، فعاود ما غادي نديروا غير الحليب بوحدو نعاود نزيدوا بيضه معاها. فعاود ما غندير المايونيز غادي ندير ياغورت طبيعي وغادي ندير فيه مثلا لا موطارد، وهذا الشيء نقدر نصوب به مثلا لي طاكوس ديالي اللي كيبغيهم الكبير والصغير، غندير غير ياغورت طبيعي او جبن طري مخفف حتى هو نقدر نستعملو. والعطريه هي اللي غادي تحكم لينا في المذاق ديالو. فعاود ما غادي ندير دي برغر مثلا بالخبز بالقمح الابيض بالدقيق الابيض عفوا، غادي ندير نفضل يا اما الخرطال. لا هذه المساله تطبق على كاع المخبوزات كاع الامور اللي كنخبزوها. اليوم اسمح لي لقطعتك دكتوره، البطبوط ممكن يدار بالقمح الكامل بالشعير، الملوي ممكن يتعجن بالقمح الكامل كيجي رائع، البغرير بالقمح الكامل اللي عطات بالقمح الكامل، الخبز ديال الدار ما هذاك ما نهضروش عليه، المخمرات يعني حتى هاد الشيوات ديال رمضان راه ممكن الانسان
يديرهم. البيتزا، العجينه البيتزا حتى هي ممكن تكون بالقمح الكامل او بالخضار كيف تكلمنا عليها سابقا، يا اما بالشوفلور يا اما بالقرعه. البريوات مثلا نقدروا في حقها الورقه ديال البريوات راها رقيقه، ما غاديش عاوتاني نمشيو ليكسي، غنمشيو عاوتاني لذاك المبالغه والافراط. نقدروا نديروها كيف نقدروا نستغناو عليها بالبيض ديال البيض، كنصوبوا بحال اون كريب، وهذيك لا كريب هي اللي كنديروا فيها الحشوه ديالنا وكيجينا بحال البريوات. هذه إذا أهم النصائح. كنشكرك كثير دكتورة سناء العناني على هاد المعلومات. كنحييكم انتم اللي كتابعونا عبر الصفحة الرسمية ديال الفيسبوك سناء الزعيم أصوات. شكرا لكم.